ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على لوطو بريفيكسير ككماله لهداك الشيء اللي بدينا كونسيرنو سي اس اس و الساس. دونك غناخدو هاد الاش ان اللي عنده هاد لا كلاس، غنزيدو عليه هاد سي اس اس. دونك لو بوت ديالي نشد هاد الاش ان اللي عنده هاد لا كلاس في الهوفر ملي ندوز عليه لا سوري، ولا بغيت هاد لانيماسيون دار عليه انيماسيون بسيطه، بغيت لو تكست يصغر اوكي في الهوفر. دونك لوطو بريفيكسير رابيدمون كيتسمى فرونسي لي بريفيكس فوندور. دونك لو بوت ديالهم خاصكم تكون تعرفوا بلي ملي يلاه بدا السي اس اس كانوا كيبانوا معاه واحد لي زانيماسيون، واحد لي بروبريتي جداد. دونك لي نافيغاتور كيبغيو يكون عندهم السبق، كيبغيو يخليو لو ديفلوبور اكسبيريمونتي هاد لي بروبريتي. كانوا كيحاولوا باش يكون عندهم يديروا هذيك لا بروبريتي مثلا من الاوائل اللي كانوا بانوا ترانسفورم و ترانزيشن، كانوا كيبغيو كون كوا يعطيو لو ديفلوبور لا كاباسيتي باش انه يتيستيهم. و دونك دوكو كانوا كيحاولوا باش يزيدوا لهم لي سيبور افون كو لا بروبريتي تولي اوفيسيال في كاع لي نافيغاتور. دونك باغ اكزومبل ويب كيت اللي هما مثلا سافاري و سافاري و كروم، موز، فايرفوكس، ام اس انترنت اكسبلورر او اوبيرا. دونك لو بوت كان انه قبل لا بروبريتي تولي اوفيسيال كيخليوها كيحاولوا باش ان النافيغاتور يولي سيبورتيها. دونك كان خاصك تزيد غير لي بريفيكس على حساب النافيغاتور اللي بغيتي. ملي كتولي لا بروبريتي اوفيسيال يسوفي سولمون باش تحيد هادي، يسوفي باش تحيد هادي كتولي الكلمه هي ترانسفورم، فهمتي؟ دونك كتحيد لي هادشي اللي ما بين لي تيري كتعطيك هاد الكلمه ترانسفورم. دونك اجيو نتيستيو رابيدمون. دابا راه سي كلير كو هادي لي نافيغاتور مودرن راه يسون تري بويسون. دونك دابا راه سي بون c'est supporté. Donc normalement on va tester rapidement ce que ça va donner. Voilà, inspecter. هاهي الشي كيضرب عليهم كيخلي هادي لان هادي سي بون سي سوبورتي. مي نورمالمون بيسكو انا في كروم راه هادي هي لا بروبريتي ديالو. دونك ما كيهمش هادشي. انا لو بوت ديالي هو نديرو هادشي بويب باك. لو بوت ديالي انا en fait هو ويب باك. دونك pour faire هادشي on va parler du post CSS. donc le post CSS loader نشدو هاد لا بارتي كما عقلتو ديك المره كنا هضرنا على ستايل لودر CSS لودر و ساس لودر. دونك قلنا بلي CSS ديالنا في الاول نجيو لهنا قلنا CSS الفيشي ساس ديالنا اللي غنديرو عليه التيست كتيكزيكوت عليه هاد اللودر كيحولو CSS. ابري هذا كيجيري لي لي زامبورت باش يولي الويب باك عنده لا كاباسيتي باش يجيري ليا لي فيشي دو تيب CSS. Après, pour appliquer ce CSS, on fait appel à style loader. Donc rapidement, هنا خاصني نزيد ساس loader. donc options import loaders. هذه شنو كتقول ليه؟ كتقول ليه لو نومبر دو لودر اللي خاصني نيكزيكوتي قبل ما CSS لودر. دونك بغيت انا بوست لودر اوكي واحد، يعني غادي ندير غير هذا رابيدمون. دونك فوالا قلنا ستايل لودر CSS لودر بوست لودر. فوالا غنجيو لا بغينا نديرو اوتو بريفيكسر. مي فوالا هنا قبل خاصنا ندير واحد الام بي ام اي لهذاك بوست لودر ياك، و اوتو بريفيكسر لاحظ معايا حتى هو كي خاصني ندير ليه نفس القضيه، ندير ليه لودر هو post CSS loader options ندير ليه هكا باش تكون ليزيبل. هادي نحيدها ياك options plugin فوالا سيف. هنا غنقدر ندوز دي زوبسيون. pour le moment on va garder ça comme ça.
قبل نلونسي لابليكاسيون انا محيد هادي، نخلي غير هادي ياك. بغيت باش نوريكم واحد القضيه، ها هو لوطو بريفيكسر خدم. ملي غادي نحيد شتي دونك اللي بغيت نقول لكم لوطو بريفيكسر كيمشي كيتكلف كيزيد ليا ديك ويب كيت. باغ كونطخ انا بغيت باش كومكو يزيد ليا لو سيبور لكاع لي نافيغاتور. دونك غندير هنا براوزرز، ندير هنا كوبي كولي. فوالا جي لونسي لابليكاسيون دابا. فوالا لاحظوا معايا كيزيد لو سيبور لي نافيغاتور WebKit, Moz, MS. Donc normalement je suis censé faire de même. هنشد هادي نحيد بعدا هذا. غادي نجي البرود هنا تيست طق سي بون. جي نتيستي رابيدمون برود. Voilà. Donc en fait l'idée بغيت نوريكم rapidement les capacités ديال Webpack انه كي فريمون كيجيري كلشي. بغيت نهضر على l'auto préfixer rapidement. Donc voilà l'auto préfixer vous pouvez le gérer avec Webpack. كنتمنى تكون بانت لكم الفكرة، و si vous avez des questions n'hésitez pas، و bon courage الله يسر لكم الله يعاونكم.